هلا بطيخ، شلونك؟ شلون الوالدة؟ الحمد لله بخير، عايشين. جاي تاخذ بلاي فور الخاشي؟ لا والله، جيت ادور على ملابس، تعرف اجى الشتاء والجو دا يبرد واريد اشتري من هسه على مود ارخص. راح اروح، محتاج شي؟ لا سلامتك. الو، اقطع، وين انت؟ هذول جو جيران جدد سكنوا بصفنا. هلا بيهم، ان شاء الله جيران طيبين وما بيهم مشاكل. جيب لي بلاي. تحكم على الغلاف الخارجي، جربهم وشوف. هي لو باقي على الغلاف الخارجي سهلة. الو، قاطع، تعال، هذول الجيران اجونا زيارة. ماشي، ثواني وانا يمكم. يلا نترخص، اجونا خطار. اهلا وسهلا بين اهلكم وناسكم، عرفنا عليكم. انا اسمي مرجان وعندي طفلين شوي اصغر من ابنك الاقرع، الله يحفظهم الك. ما عندك نارجيلة شوي ندخن؟ لا والله ما احب هالسوالف اني، هسه يجيك الشاي احسن منها. اول ما شفت ابنك هذا قلت ما عليه عتب، بس طلع يفتهم ويعرف كلمات انجليزية، بلاي فور وما اعرف ياهي. مو كلمات، هذني القهر مالنا، هذه الجلطة اللي راح انجلط بيها. من رخصتك اريد ادخن جقاير. اخذ راحتك. ابد ما ارتاحيت لهذا الرجال، والله حتى انا ما ارتاحيت لزوجته، ما ادري شلونها. يابا، جيران الجديدين يريدون اسبانة رقم 17. احنا منين اسبانة؟ اخر وحدة اتذكر كسرتها على راسك. يابا، الجيران يريدون مقص. ما عاد احنا منين نجيب لهم مقص؟ اخ اخ اخ، تعبت. ها ولدي، قلت لهم ما عندنا كرك. ايه قلت لهم، بس مرجان قال كذابين، كل شيء عندكم بس ما تردون تنطون. والله هذا استغفر الله. ايه قاطع، صاير ما يعترف بينا، بعد عنده صديق وجار جديد. واسف عليك يا قاطع، الله وكيلكم هذا مو جار اذيه، باعصين شلون قاطع يطرد عيون. ها قاطع، هذا انت هنا وصار لي ساعة ادور لك. خير، ليش تدور لي؟ غير حتى نقعد نسولف نقضي وقت، يعني هم للقهوة اجي وما اخلص. ما تخلص شنو؟ لا هيك لا عاد، يلا طلبوا لنا شاي، عندنا قانون اللي يجيب طار الشاي هو يدفع على حسابه. باطل عليكم، انا ضيف جديد وتوي جاي لمنطقتكم، هيك تعاملوني؟ راضي، هم زين جيت، اريد احكي سالفة بيني وبينك. ايه هي شنو سالفتك؟ بخصوص الجار الجديد مرجان. ايه هذا شقد مكروه. ها قاطع، ما تقول لي وين انت تختفي؟ ادري اني مرتك ملاحقني وين ما اروح، لازم تعرف، لو حاطين لك مراقب علي لو شنو؟ هدي هدي قاطع، اني جديد بالمنطقة وما متعرف بس عليك، لهذا احب اقعد وياك. لا حول ولا قوة الا بالله، بدل ما تركض وراي كان هسه متعرف على الحي كله. يعني سالفتك تتأجل لغير يوم، ويجوز حتى بذاك اليوم ما نلحق نحكي. لا زهرة وين خاشي؟ طلع ويا مرجان. ويا مرجان؟ شو يسوي ويا هذا؟ اخذه وياه حتى يساعده يربط واير المولده. ادري القشمر ايش عرفه، وبعدين مرجان مو عنده اولاد اثنين يساعدوه؟ شو ما ادريني، روح شوفهم. اوف من مرجان، هسه اروح اشوفهم، بس اريد اكل شي. ايش تاكل يا مصخم؟ روح شوف ابنك صينة بالكهرباء. ايه رحت. هذا الصين ايش جابه لهنا؟ مثل ما انت جيت يمنا هو هم اجى هيج. غريبة والله، الصين يجي للعراق يعيش، وهو احنا كل حلمنا نروح للصين. احنا ما تحملناك، انه بتروح للصينيين. انت لسانك طويل، تعرف شو اسوي له؟ الله يساعدكم. ها شو اسوي له؟ قاطع، الله جابك حتى تساعدني. الدنيا كلها تدري بي ما ادبر بالكهرباء، وابني هم مثلي. يلا ماشي، هو هم ما بقى شي واكمل. يعني هسه ما تحتاج ابني. هو بشنو استفادت منه؟ اذا تروحون خلي الواير بالقاع وروحوا. شو مسوي عشاء؟ يا مصخم، بس ورا بطنك هسه شوي ويكمل العشاء. قشمر مرة ثانية لا تروح ويا هذا مرجان المصلحتي. ايه هو قال امشي وياي. طبعا هو قال، لا انا اللي قلت، بس لا تروح وياه. ايش عجب المولدة تأخرت ما شغلوا. بس لا يطلع مرجان مسوي مشكلة، خله اتصل على راضي اشوف شنو السالفة. الو راضي، ايش بيها المولدة ما شغلوا بعد؟ ايه شغلوا شنو لك؟ تعال، هذا مرجان صعد يربط وايره طلع قطع كل وايراتنا. ماشي هسه اجيكم. حسبي الله على هالجار هذا، مرجان قطع كل وايراتنا، خل اروح اشوفهم. اكثر واحد مرتاح الصيني، ما عنده خط مولده، عايش على اللمبه. ايه هم احسدني، اني لا عندي امكانيه كان هم سحبت خط مولده. الله لا يوفقك مرجان على هاي الدقه، حقد علينا لين خلينا الشاي على حسابه. والله ايش سوي لهذا القانون مالتنا، اذا ما يعجبه لا يقعد ويانا. راضي خلي نروح، قاطع باكر يكمل. ها قاطع، ديفوضى صار لك من البارحة معلق، راح تكمل؟ لا هسه بس شوي، صيني بس اقول لك كملت، اتصل على جبير عيد. ماشي جبير عيد. لك لا، قلت لك الا كمل. لا، الصيف وصلنا مليارين. الحمد لله على سلامتك قويطع. الله يسلمكم كلكم. كل المشاكل من وراء هذا مرسيدس. السلام عليكم. هلا ومرحب. هلا مرجان، الحمد لله على سلامتك قاطع. ايه غير تقول اسف، غير تعتذر، راضي مو هيك. لا والله غير هو قطع وايراتنا. هو صحيح بس تدري مو عن قصد. اذا مو عن قصد هيك خارط، لو بقصد شنو كان سويت؟ حلوها بشكل سلمي والرجال المخطئ يعتذر، وهاي هي ترى ما تسوي. شيش انت اول مرة تسولف شي بيحظ. شلون اعجبك بس انتم ما تنطوني مجال. اي بذاك الفرع لقيته، اساسا فرع الخيسه ما طبيته هواي. اي والله شنو راح تشوف، هو شيشه وجاسم والشيخ، ماكو مثل فرعنا، كل الناس محترمه. لا تنسى مرجان، هذا بس الله يقدر يريحنا منه. لك شنو هاي تشربون شاي بدوني؟ ما صدق عيوني، قاطع تعافى ورجع يمشي. لا عاد شبالكم، هي كلها اصابه خفيفه. خفيفه وبقيت شهر بالفراش. ايه يلا طلبوا لي شاي. صدق كذب والله، احلى استكانه شاي على حساب الصيني. وصلتنا اخبار مو زينه عن قاطع. اي والله هذا مرجان سوى هواي مشاكل ويا ابنك قاطع. او صدق شنو سالفه مرجان هذه؟ انشغلت بالعالم السفلي وما اهتميت لاخباره. هذا جار قاطع الجديد، وجار كلش مو زين، واريد اعرف كل شيء عنه. اي تريد سهر التعرف مو؟ اي والله من ايديك الطيبه. اخر جرعه تهربت من دفع حقي، شلون تريد انطيك ثاني؟ انا اقول لك قلبك الطيب ما يرضى بدون ما تنطيني، فاحسن شي انطيني وكل معلومه اعرفها عن مرجان اجيبها الك. راح انطيك جرعه بس هي راح تخلي مرجان يتمرض الفتره كم يوم ويرجع يتعافى. هاي هي. جاسم برنو ليش صحتني؟ ردت اسالك على جارك مرجان. اها هم هذا؟ ليش يعني هل قد تكره انت؟ كل الدنيا تكرهها هذا. مو خوش خبر، لعدائنا اللي توصل له هاي القلاص مال العصير. روح انت انطيه، انا ما احبه. زين شنو رايك تودي له قلاص وبس يصير يحبك، وعد مني اجيب لك Play Four. زين واذا صار ما يحبني؟ انت ودي له وقل له هاي عمو الك عصير، وشرط اذا صار يحبك الك مني Play Four. هذا الحكي زين، دنطيني. شنو هاي المفاجأة شيخنا؟ على اساس ما تعرف المفاجأة ابو المشاكل. مشاكل هو شو مسوي غير كل المشاكل واقعة بيه؟ مرجان جاي يموت وانت تحشش، ليش صاير ليه؟ شنو دزيت المرجان ويا ابنك؟ شو خلى بالعصير؟ يا عصير يا بطيخ بس فهمني، ابنك راح انطى مرجان عصير وبس شربه مرجان تمرض وهسه حالته مو زينه بالمستشفى. لا يا بلا، ايه سوي نفسك ما تعرف، ادعي ربك ما يموت. صيحوا له القشمر. روح اولادي شوف هاي على قياسك. ما اريد هاي، اريد وحده خضراء. انت من جيت على الدنيا لابس اخضر، تغير شوي، البس اصفر، البس ازرق. اها والله ما حلوات. روح قدرها يلا وشوفها مناسبه الك. هذا قاطع هنا، لسوء الحظ هنا قاطع. انا اشتريت كم شغله ومحتاج هسه 5000 وزحمه اروح للبيت وارجع، بلكت عندك تنطيني بس اوصل البيت اردها الك. والله عندي بس 10,000 وهسه خاش اشتري له ملابس. منا هاي ما اريدها ولا البسها لو ما ادري شو يصير. اي شفتي قاطع ابنك ما يريد يشتري، هسه انطيني وبس اوصل البيت ارجع لك فلوسك. زهرة صبي غدي. ايه هسه بس شوي يخلص مسلسلي. خاش انت روح على مرجان قل لابوي يطلبك فلوس ويريدهن، وانت قايل لابوي بس ارجع للبيت اردهن. يابا يقولون مرجان مو هنا، بس يرجع يجيبهن. راسي يوجعني صبي غدا حتى اروح للقهوة اشرب شاي. عجب وياك بصل، شين سالفتكم ويا البصل؟ بس مرجان يرجع فلوسي اجيب. قاطع عوف تلفون خلنا نحكي سالفة شي. هسه بس خل اخابرهم على مود مرجان. دزي خاش على مرجان يشوفه رجع البيت لا ويجيب فلوسي منه. ها زهيرة دزيت القشمر على مرجان؟ سرطان مو مرجان. ايه راح. وش قال له؟ مرجان يقول اطلب دعبل الفلوس وراح يجيبهن منه ورجع فلوسكم. هو دعبل منين الفلوس؟ المهم اني بس اشوفه طالبه بلكت يستحي مني وينطيني. لك ها مرجان بس قل لي شو وقت ترجع لي فلوسي؟ ادري قاطع تراني جارك وما راح اشيل منه. هسه انت قلت لي ارجع للبيت واردهن الك، معقولة صار شهر ما راجع للبيت؟ انت تعرف ظروف وهيك وانت مو بعيد عني، بس اتفرغ انطيك. دائما هيك سوالفكم، تنصبون على العالم، وكل ما اطالبك تنطيني مخدر وتأجل الطلبة. ان 10,000 ترى مو مليون دولار، هو لان 10,000 تقدر ترجعهن الي، فلوسك ارجعهن، بس هاي نقطة محسوبة عليك. هسه طلعت انا المخوش. قاطع تعال شوف. شنو شو اشوف؟ انت بس تعال شوف. حسبي الله عليهم، هاي شو مسوين؟ هسه نطلع احنا المخوش، هاي منتهي منها، بس دام هيك الا نطلع مخوش من صدق. شنو راح تسوي؟ انا علمه هذا ما يفيد وياه الا بالعين الحمراء. والله منعس اريد انام. وين تنام غير اللي يشرب شاي صح؟ هاي بس يبكم بالصين وباقي الدول، بالعراق الواحد يشرب قوري شاي حتى يقدر ينام. راضي صيني الحقوني، مرجان خنق ابوي يريد يقتله. ها نجمت. ها لك عوف قاطع. واخيرا ارتعيت هسه. ايه اهم شي خلصنا من هالجار هذا. خاشي وين الغنم يا ابوي؟ ايش قد تمنيت ال Play Four وتالي عقب الوقت غنام، ادري هسه بخاطري مكسور وجرح الندامة ابد ما ينام، مرجان ودمي عليك يفور وثاري معلق بانتقام، تعرف الدنيا باكر الدور ومالك مني مفر وسلام، كل مشاهد يشترك على الفور ويحط like للحلقة ويروح ينام. سلامتكم.